السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نوريكم طريقة منع استمارة طلب تأجيل سدود القروض البنكية. وغادي ناخدو مثال عن طريق القرض الفلاحي اللي هو كريدي أغريكول. المهم غادي نمشي ندخل لجوجل، غادي نكتب في الموتور دو ريشيرش كريدي أغريكول بوان ام ا. غادي يوجهني لهاد الصفحة هادي اللي هي عندي هنا. غادي نكليكي على كريدي أغريكول دو ماروك انغاجمون دوغابل. كيتم توجيهي لهاد الصفحة هادي، كنكليكي هنايا على سوميتر لا دوموند. كيتم توجيهي لهاد الصفحة هادي. هنا كيقولوا ليا vous êtes impacté financièrement par la crise sanitaire. يقول لك واش تأثرتي ماليا بالأزمة الصحية. أنا في السؤال الثاني كيقول لك vous avez un crédit à la dette ou à la consommation. واش عندك قرض منزلي أو قرض استهلاكي. هنا تيقول لك reporter sans frais vos échéances de mars à juin 2020. تيقول لك يمكن ليك تقوم بالتمديد في هاد المواعيد التالية، في هاد المواعيد النهائية ما بين مارس حتى لجوان 2020. المهم هنا تيقول لك vous pouvez remplir le formulaire ci-dessous formalisant votre demande de report d'échéance. هنا تيقول لك خصك تملأ هاد النموذج هذا. هنا عندي demande manuscrite طلب خطي. هنا تيقول لك ان سول فيشي، عندك فيشي واحد ما خصكش تفوتو. ليميت ديال هاد الفيشي هادو ما خصوش يفوت 5 ميغا اوكتي، يكون محدود ما بين 5 ميغا اوكتي. انا قال لك تيب اوتوريزي. الانواع المحدوده هي الجي اف والجي بي جي والبي ان جي والبي دي اف والدوك والدوك اكس وبي بي تي وبي بي تكس. المهم هنا ديال الفيشي تنوريكم كيفاش غادي ندوزو هنا كيفاش نعمرو هاد النموذج هذا. هنا في لونوم كندير الكنية ديالي، مثلا ندير كنية وهمية، ندير فوخي كنية وهمية صافي، غير باش نوريكم كيفاش تملأو هاد النموذج. البخينوم ندير شي سمية مثلا يونس. هنا النيميرو ديال لاكارت ناسيونال ديالي، مثلا عندي ادي 24 25. هنا ادريس ايميل، اي ادريس ايميل عندك ديرو، ما عندكش ماشي مشكل. هنا كندير لا سيليكسيوني فوتر اوبيراتور. كنجي هنايا اش من اوبيراتور عندي هنايا، واش اتصالات ولا اورانج ولا انوي. مثلا انا عندي اتصالات، كنكليكي على اتصالات، كنجي هنا كندخل النيميرو ديالي. انا غير نيميرو وهمي. كنجي لهنايا النيميرو دي كونط. النيميرو ديال الكونط راه هو اللي كيتكون من 24 رقم، اللي هو الريب. تيكون في الكونطرا ديالك النهار الاول كتصيب كونطرا مع لا بنك، كتلقى فيها النيميرو دو ريب، هو اللي تيكون فيه 24 رقم. مثلا نديرو هنا ارقام وهميه، مثلا 25 14 17 55 20 12 0 3 واش وصلنا 24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12 13 14 15 16 17 18 24 رقم. لما توصلوا 24 راه هو كيحبس. هنا تيقول لك المونطون échéance اون ديغال. هذا المونطون échéance اش كيقصدوا به؟ مثلا داك المونطون اللي كتقطع لك منه، المونطون اللي كتقطع منه البنكه من الحساب ديالك، داك الكريدي ديالك كتقطعو منه. مثلا كتقطع لك البنكه 5000 درهم، نجي ندير 5000 درهم بوان دوبل زيرو، كندير سيليكسيوني لو نومبر دو موا ا روبورتي، كندير النومبر اللي بغيت انايا. خصك دير 3 موا 3 موا باش ما يبقاوش يقطعوا لك في 3 شهور. هنا كندير سيليكسيوني لا ناتور دو كريدي. اش من كريدي عندي انايا؟ واش كريدي لابيط ولا كريدي على كونسوماسيون؟ واش عندي قرض منزلي ولا قرض استهلاكي؟ عندي قرض منزلي كنسيليكسيوني على قرض منزلي. هنا كيقول لك اسيدي كليون افيليي à la CNSS et bénéficiant de l'aide des fonds spéciaux pour la gestion de la pandémie de Covid-19. هنا تيقول لك واش الزبون تابع لا سينيسيس وكيستافد من مساعدات الصندوق الخاص بإدارة جائحة كوفيد 19. واش انت عندك لا سينيسيس وكتخلص في هاد الازمه هادي؟ المهم ولا كان عندك كتجي هنايا كنكليك على سيليكسيوني كندير وي. عندك كتجي هنا كدير نيميرو د لا سينيسيس، ما عندكش كتجي هنا كدير نو ما عنديش. هنا كنجيو لهاد الشوا الثاني. عندنا clients travaillant dans le secteur informel et bénéficiant de l'aide des fonds spéciaux pour la gestion de la pandémie de Covid-19. تيقول لك واش الزبون الذي يعمل في القطاع الغير الرسمي، القطاع الغير الرسمي اللي هو القطاع الغير المهلكي، واش كيستافد حتى هو من مساعدات الصندوق الخاص لإدارة الوباء كوفيد 19؟ واش كتستافد؟ واش زعما عندك الرميد؟ الا كان عندك الرميد كتجي هنا كدير سيليكسيوني وي، كندير النيميرو ديال الرميد ديالي هنايا. هنا ما عندكش كدير نو. هنا من كتكمل كدير جولي اي جاكسيبت لي كونديسيون جينيرال، زعما انا كنوافق على هاد الشروط كامله. كندير كلشي هنا، نجي نكوشي كندير هنا جو نو سوي با ان روبو باش يعرفوك انت ماشي شي روبو ولا شي واحد بغا يهاكي ليهم هادشي هذا. هنا كما قلت لكم في لا دوموند ما سكريبت كنمشي كندير شو من كنصايب واحد الفيشي ديالي، واحد الفيشي وورد مثلا في البيسي ولا في التليفون عندي كنصايبو. عاد كنجي كندير ليه شوازي هنا كندخلو هنايا. كنجي هنا كندير شوازي ان فيشي. عندك مثلا هنا في البيسي باش انا نسميتو كوفيد باش نعقل عليه كوفيد 19، كنجي كنقلب على كوفيد 19 هو غادي تزاد، هو تزاد ديال الورد. المهم انا نوريه لكم كيفاش صايبتو انايا. هنا درت النوم البرينو، هنا كدير السميه الكنيه والسميه، هنا كدير لادريس فين ساكن وهنا النيميرو ديال التليفون. هنا كدير على طونسيون ميسيون مدام، حيت ما يمكنش لك تعرف واش لو ديريكتور واش مرا ولا راجل. هنا كدير على طونسيون ميسيون مدام لو ديريكتور جينيرال دو لا سوسيتي كريدي اغريغول. المهم انا هنا كتبتو بالفرنسي، نتا بغيتي تكتبو بالعربيه بغيتي تكتب بالفرنسي اللي بغيتي. المهم هذا هو الفيشي ديالي في الوورد. كنشرح لهم علاش انا حبست، كنشرح لهم باش ما يبقاوش يقطعوا ليا الاقتطاعات ديالي في البنكه. المهم هاد الفيشي ان شاء الله غادي نخلي لكم في الوصف. غير هنا في دو مون كريدي على بيت فييكل اي كونسوماسيون كدير غير وحده مثلا
عندك كريدي ديال لابيت كدير ديال الدار، عندك كريدي ديال فييكل كدير كريدي ديال الطوموبيل، عندك كونسوماسيون سيهون كدير كونسوماسيون. صافي راه ساهله، غير هنا كدير غير السميه ديالك وكتبني كتصيفط لهم كيما وريتك كيما وريتو. ومن هنا كنرجع ندير هنا كندير لهم كيما قلت جو نو ان روبو، كندير اونفويي ما دوموند كنصيفطها. انا ما نقدرش نصيفطها حيت هادشي غير اسماء وهميه اللي درت هنا، صافي حمرت غير داكشي وهم. نتمنى هاد لا فيديو تعجبكم يا